مع كل نوبة سعال لطفلنا يبدأ القلق. هل هو مجرد نزلة برد عابرة أم مؤشر لمشكلة صحية تحتاج إلى اهتمام أكبر؟ السعال لدى الأطفال من أكثر الأعراض شيوعاً، لكنه في الوقت نفسه قد يحمل رسائل مختلفة لا يدركها الكثير من الأهالي، بين الطبيعي والمقلق، وبين ما يمكن علاجه في المنزل وما يتطلب استشارة طبية. نفتح اليوم هذا الملف المهم لنضع بين أيديكم المعلومات الصحية مع طبيبة الأطفال الدكتورة ريتا خليل. أهلا وسهلا فيك دكتور ببرنامج صحتك. مرحبا، أهلا دكتور، وسهلا. السؤال الأول هو: ما هو السعال لدى الأطفال؟ وهل هو دوما عرض أو علامة لمرض ما؟ السعال هو ردة فعل الجسم أو الأصباط الهوائية على شيء بنتعرض له، مثلا إذا كان في ميوكس أو بلغم، نعم. مشان الطفل أو الشخص يشيله من جسمه، أو إذا تعرض لغبار أو إيريتنت كمان ليظهره، فإذا هيدي ردة فعل طبيعية. طيب، ما هي أكثر الأسباب شيوعاً التي تجعل الطفل يسعل؟ أول سبب أو أكثر سبب للسعال هو نتيجة انفكشن أو التهاب من بعد زكام أو رشح، نعم. كما وأنه في أسباب تانية إن كان ربو أو سعال حساسية، إذا تعرضنا لغبرة أو كاتس أو بسينات أو حيوانات صحيح. مرات بنسعل. نعم. طيب، وقت عم تقولي السبب الأكثر شيوعاً هو الالتهابات، هل هي التهابات ذات منشأ فيروسي أم جرثومي أم ماذا؟ إجمالاً بيكون فيروس، نعم. أكتر شي بيكون فيروس، منه بكتيريا يعني بيعوز دواء التهابات، نعم. إجمالاً بيكون فيروس أكتر. أكثر. دكتور، كيف يمكن للأهل التمييز بين السعال البسيط العرضي والسعال الذي يستدعي القلق وزيارة الطبيب؟ هلأ أهم شيء مش إذا الولد سعل نخاف، السعال هو بالعكس لازم نسعل لنتخلّص من الشيء اللي عنا إياه foreign body أو شيء أجسام غريبة. صح، نعم. نعم. هلأ أي متى لازم يعتلوا هام؟ إذا سعال كتير قوي، إذا في ضيق بالتنفس، أو إذا حرارة كتير مرتفعة، لأنه مع الحرارة والسعال مرات بيكون في التهابات على الرواية. نعم دكتور، أيضا في السعال الجاف والسعال مع البلغم، أيهما أخطر؟ أيهما يستدعي القلق أكثر؟ السعال الجاف هو أكتر نتيجة حساسية، ومرات بيكون في معه صفيرة، بدنا ننتبه صحيح. ما نعمل كرايز ربو، ما يكون الولد زرق أو عنده ضيقة بالتنفس إذا أو عم ترافق مع يتنفس صفير. سريع، نعم، نعم. أو حتى إذا عم يتنفس بسرعة بدنا ننتبه. السعال مع بلغم إجمالاً أكيد أخف بكتير، بس مم. كمان بدنا ننتبه ما يكون في معه حرارة مرتفعة. طيب، إذا كان معه حرارة مرتفعة يجب عندها زيارة الطبيب نعم، تقصدين؟ نعم دكتور، إذا الحرارة هي المشعر هنا يعني. الحرارة وضيق في التنفس، نعم دكتور. اثنيناتهم. طيب دكتور، أيضا في أخطاء قد يقع فيها الأهل في المنزل لما بيشوفوا الطفل عم بيسعل. ربما بيعطوه أشياء ما لازم يعطوها، يعني إذا بتوضحي أكثر، فرضا العسل وما إلى ذلك. نعم. أنا بنصح الأهل حيلا أنتي كاف سيروب، يعني دواء للسعال ما مضاد سعال. نجيبه نعم. خاصة تحت عمر ال6 سنوات، 5 أو 6 سنوات، لأنه في بقلبهم كوديين مورفين، هودي في بقلبهم ingredients إنه ممكن يغفوا ينعسوا أو ممكن يأذوا الكبد أو الكلوة. فينا نعطي عسل، ومشان هيك أكترية دواء السعال يحتوي على العسل. مزبوط، أو رسمين نحلة أو حاطين صحيح. نقطة عسل أو شيء. فينا نعطي جود هايدريشن، بنقول لهم يشربوا سوائل كتير، وأكيد أهم شيء راحة. هل يمكن أن يزول السعال من تلقاء نفسه عند الطفل؟ نعم أكيد كتير، في زول لوحده في ياخد وقت 5 أيام لجمعة، ومرات جمعتين، ما نخاف من هيدا الموضوع. بس أهم شيء مثل ما قلت لكم يشربوا سوائل كتير، وفينا نعطي عسل. في حال حرارة مرتفعة منشوف طبيب الأطفال أو الطبيب العائلة، أو في حال في ضيقة بالتنفس أو سعال ما وقف بالمرة كمان لازم نشوف الطبيب. طيب دكتور، هلا الآن رح أسألك سؤال قد يبدو بسيط لك، بس يعني لنا نحن المشاهدين نعم. بهمنا هذا السؤال: كيف تميزون ما بين السعال اللي منشأه أو سببه فيروسي والسبب الجرثومي؟ آه، آه، اللي هي الفكرة الحرارة، نعم. أهم شيء الحرارة. الفيروس في يعمل يومين ل3 أيام، حتى في وصل ل5 أيام، خاصة بالإنفلونزا يلي بنعرفهم A و B بيجي كتير أول هيدا.
إذا الحرارة بقت كتير مرتفعة أو الولد كتير تعبان ما عم ياكل مزبوط، إجمالاً بتروحي على البكتيريا على الجرثومة أكتر، بوقتها لازم بدنا نعمل مرات بنعمل صورة للأشعة للرواية، مرات بنعمل فحص دم، هدول بيساعدونا في التشخيص، لنقدر يعني في دقة نعرف. نعم. التشخيص. طيب وماذا تكون العلاجات حينها؟ أكيد حسب كل حالة بحالتها، نعم. بس إجمالاً فينا نوصل نعطي دواء التهاب. إذا بدنا نحكي عن اللقاحات، نعم. آه، هل تنصحين بها للأطفال للحد من السعال وما إلى ذلك؟ اللقاحات أكيد بنصح باللقاح الفلو، نعم. الفلو فاكسين هو بيجي ببلش من سبتمبر مهم. أيلول، فينا نضلنا نعطيه لديسمبر حتى جانيوري فبروري فينا نضلنا نعطيه، أكيد لأنه بيحميلنا بغطي الإنفلونزا A B. أكيد بنصح باللقاح. شكرا كثير دكتور ريتا على كل هذه المعلومات.